المتتبعين ديالي، السلام عليكم. كي درتو؟ صحيحه؟ لاباس؟ ياك نتوما على خير؟ ياك حتى واحد ما مريض؟ اللي مريض الله يعافيه، اللي ما مريضش الله يبعد عليه المرض يا ربي. وبغيت نشكركم على دوك التعاليق ديالكم الزوينين وعلى دوك الكلمات اللي كتصيفطوا لي. الله يجازيكم بخير والله يسهل عليكم ما صعب يا سيدي ربي. واخا انا ما قارياش، ما كنعرفش نرد، سمحوا لي بزاف. راه وليداتي الله ينورهم وينور وليدات المسلمين يا ربي اجمعين يا مولانا. الله يسهل عليكم. بكم باش وصلت هذا الشيء، وبكم ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نزيد القدام. الله يسهل عليكم ما صعب والله يخلي لكم ما عز عليكم يا ربي. واليوم ان شاء الله غادي نمشيو نجيبو الدوم. كلشي كيعرف الدوم، يعني الدوم اللي كنصوبوا بها الحصاير، كنصوبوا بها سميتو القفاف، يعني كلشي كنصوبوه بهذا الدوم. واليوم غادي نمشي، راه ديت المنجل، ها هو كما كتشوفوه، هاني ديت المنجل نجيب شوية الدوم باش نقد الشطابه، يعني الشطابه باش كنشطب داري انا اللي كنصوبها من هذا الدوم. هاد الدوم يعني كتكون هنايا في هاد المنطقة تبارك الله راه موجودة، راه سميتو يعني كاينه هنايا، كنجيبوها كنحيدوها وكنيبسوها، ومن بعد فاش كتيبس كنحيدو لها داك سميتو. عمتني الشمس سمحوا لي. كما قلت لكم راه صورت في العشية، الشمس يعني راه كتضرب فيا. وكما قلت لكم يعني الدوم كاينه هنا كتواجد في هذه المنطقة، كنصوبوا بها الحصاير، كنصوبوا بها القفاف، يعني القفاف راه كيصوبهم عمي هو اللي كيصوب القفات، كيصوب الشواري. شكون ما نعرف واش كتعرفوا الشواري، يعني الشواري واحد سميتو كنلوحوه حاشاكم على البهايم، كنلوحوه على الحمير فاش كنبغيو نمشيو نتقداو ولا كنبغيو نمشيو للسوق، يعني داك سميتو داك الشواري فيه فاش كنديروا دوك التقديه ديالنا. وسميتو الزنبيل دابا نوريه لكم ان شاء الله. به كيهزوا التراب، كيهزوا حاشاكم الغبار. الزنبيل ما نعرفوش كتعرفوا الزنبيل ولا ما كتعرفوش، دابا نوريه لكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. واليوم غادي نديكم لواحد البلاصة هنايا حدا الدار، كان نجيبوا منها سميتو كنجيبوا منها الدوم، يعني كنصوب بها الشطابه باش كنشطب، وكنصوب بها واحد الشطابه كنحيد بها ديك الرتيله وداك الشيء، حنا كنقولوا لها العزافه. العزافه كنديروا لها دابا نصوبها ان شاء الله، وغادي تتابعوا معايا ان شاء الله الرحمن الرحيم. ديك العزافه كندير لها سميتو كندير لها العود، وكندير لها العود في الوسط، وكندور لها الدم وكنحزمها، وكنعاود ندورها هكايا بها باش كنحيد الخمله للدار، كنحيد هكا شي خشه الا كان هكا في السقف بديك العزافه. والشطابه كنصوبها وكنعقدها بالشريط، الشريط ديال الدوم النيت. تابعوني ان شاء الله نمشيو نجيبو دابا الدوم. هانتوما من هنايا كنجيبو الدوم من داك الجبل، هانتوما كيف كتشوفوا ها هي كاينه حتى هنا، ولكن قصيرة هذه قصيرة. وسمحوا لي بعدا باش نقلب الكاميرا. ها دابا راه قلبت الكاميرا باش نبقى نوريكم. يعني هنا كاينه واحد سميتها واحد الدوم، وان هاد الدوم قصيرة يعني دغيا كتكل هاد الدوم. ها نتوما كيف ما كتشوفوا قصيرة، هنا كتاكلها الماشية، كياكلوها البقر، كياكلوها سميتو. هنايا كتواجد عندنايا في هاد الجبل، ها نتوما كيف كتشوفوا. هذا واحد الفدان ديال الخرطان، لا ماشي ديالنا غير ديال الجيران. ها نتوما سمحوا لي راه يدي كترعد حيت ما جبت فاش غادي نثبت التليفون. هانتوما. وبالمناسبة بغيت نعتذر للمشاهدين اللي ما فهمش الهضرة ديالي بالشلحه داك النهارات في داك الفيديو اللي داز، كنعتذر منهم بزاف. واخا انا ما كنعرفش نهضر بزاف بالعربية، انا اصلي شلح، انا شلحه وخمي صحراويه، ولكني بشلح. ايوا العربية غير كندبزو حنا وياها وصافي. هانتوما كيف كتشوفوا ها هي الدوم، حتى هاد الدوم يعني كتاكلها الماشية. خصنا نمشيو لشي بلاصة هكايا اللي كتكون زعما بعيدة على الفم ديال الماشية. غادي نديكم واحد البلاصة كاينه هنايا. ها وهذا الزعبول يعني دابا ما بقاش، كليناه، العقبال ان شاء الله العام الجاي ان شاء الله يا ربي. كاين هنايا في الوقيته ديالو كيجي التهمي كيحيدو، هو ولدي الكبير هو اللي كيحيدو، انا ما كنحيدوش، كيجيبوه لي كنغسلو كنقطعو كنحطو على الطبلة. هانتوما هاد الدوم ها هي، حتى هذه قصيرة، يعني كاينه الدوم الطويلة، كتكون الدوم الطويلة كتكون زعما اللي ما كيوصلهاش الفم ديال الماشية، كتكون هنايا. ها هانتوما مازال حيه. حنا غادي نوصلوا دابا عند ديك الدوم اللي طويلة، حنا قربنا. هانتوما هادي طويلة شي شوية هادي، هانتوما كيف كتشوفوا هاد الدوم طويلة شوية، كتصبر شي شوية هادي. هانتوما هادي كتصبر. دابا غادي نبداو على بركة الله باش نحيدو. هادي هي، هادي زعما فيها واحد الشوك، هانتوما كيف كتشوفوا هاد الشوك كنديروها حتى تيبس، راه ما يمكنش تصوب زعما تصوبي الشطابه وهي خضرة حتى كتيبس، وكنكرطوها هكا هكايا، ها كنحيدوا لها هاد الشوك، عاد كنقدروا نخدموها بالشريط. كاين الشريط اللي كيصوبوا عمي، كيصوبوا من هاد الدوم نيت، هادي هاد الدوم كيصوبها. هانتوما كتكون زعما فيها الشوك، والشوك ديالها واعر، فيهاش المنجل ما غاديش تحيد. اللي بغى يصاوب هاد سميتو هاد الشطابه كيخصو 50 حبه من هاد الدوم، 50 حبه يعني تجمع 50 حبه، وكنكرطها بحال كيما هكا وين حتى تيبس. دابا غير وريت لكم، اصلا راه عندي الدوم يابسة في الدار، غير زعما بغيت نوريكم منين جبتها. وما اصلا عندي الدوم ان شاء الله اللي غادي نقدم لكم ان شاء الله في الفيديو الجاي، غادي نصاوب لكم الشطابه. دابا غير بغيت نوريكم منين كنجيبها. هانتوما كيف كتشوفوا. وعلى ذكر واحد الحاجة، يعني واحد التمر كتولدها هاد الدوم، فزعما الفوائد ديال ديك التمر زوينة، ما كتعد ولا كتحصل الفوائد ديال ديك التمر اللي كتولد هاد الدوم. فنقول لكم واحد القضية، انا براسي كانت المعدة كضرني، عندي الالم في المعدة كضرني، وسبحان الله العظيم فاش كنحيد التمر ديال هاد الدوم، التمر ديال هاد الدوم كنطيبها على شكل اتاي، كنطيبو على شكل اتاي، وكندير له شي شوية السكر، غير شي شوية يعني غير طوبة صغيرة، يعني كيطيب معاها وكنشرب. دابا يعني ما كاينش مازال، وان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نوريه لكم. غادي ننتقل لواحد سميتو واحد الدوم كاينه لهيه، وغادي نشوف الا كاين نوريه لكم. هذه ما فيهاش، هذه ما فيهاش، واصلا زعما ماشي الوقيته، ماشي الوقيته فاش كاي هاد الوقيته بالذات في العام ما كيكونش فيها، يعني فوقاش كتولد هاد التمر، كتولدو في الشهر ديال سميتو من شهر 3 شهر 4، ديك الساعة اللي كتكون ديك التمر كتكون زعما خضراء، ومن بعد كطيب غير شوية بشوية. هانتوما يعني ديك التمر كتكون في وسط هاد الدوم، في وسط الدومه فاش كتكون ديك التمر، يعني هنا ما كايناش. كنقلب زعما واخا تكون حتى شي وحده واخا موكوله ولا يبست ولا اني لا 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 ما بقاتش ديك التمر، فزعما ما لقيتهاش، حيت قلت لكم اصلا الوقيته ديال ديك التمر ماشي وقيتها هادي ابدا، ماشي الوقيته ديالها. لا هنا يعني كتنوض ديك التمر، كتنوض هنايا في الوسط، هنايا كتنوض ديك سميتها، هنايا كتنوض. دابا ما كايناش، ان شاء الله غادي نوريها لكم ان شاء الله باش تعرفوا عليها، باش تعرفوا حتى الفوائد ديالها ان شاء الله. تمنيت لو كان لقيت ديك التمر نوريها لكم، لا ما كايناش هنا. نشوفوا هنا عاوتاني. الحمد لله لقيتها. ها هي دي، شفتوها يا المتتبعين؟ الحمد لله لقيت ديك التمر. ها هي ديك، ها هي. يعني كاين هذا، ولكن خص الواحد كما قلت لكم كاين الشوك. هادي اللي كنت كنحيدها، وكنت كنحيدها في الوقيته زعما فاش كانت خضرة، كانت خضرة، كانت يعني ما طيباش بحال هكا. وسبحان الله العظيم، ها انتم بحالها بحال التمر. ها هي، ها هي. فزعما المذاق ديالها راه بحال التمر، المذاق ديالها بحال التمر، غير سبحان الله العظيم هي بحال الا قلتي دايرة شي شوية، المذاق ديالها قاصح شي شوية، يعني بحالها بحال التمر. ها انتم كيف كتشوفوا، هادي كنت كنشربها انا للمعدة، كانت زوينة، حمدت الله وشكرته منين شربت هادي المعدة. يعني الفوائد ديال هاد التمر اش غادي نقول لكم، راه سبحان الله العظيم، سبحان اللي خلق هاد التمر في وسط هاد الدوم، سبحان الله العظيم، وليه الحمد وليه الشكر. دابا غادي نديو هاد الدوم ديالنا ننشروها باش تيبس، ومن بعد ان شاء الله كما قلت لكم راه عندي اصلا الدوم راه حيدتها من قبل، راه هي يابسة في الدار، غير نوريكم زعما الطريقة. الشوك كاين فيها الشوك. نديو هاد الدوم للدار، هادي غادي نصوب بها العزافه، هذيك باش كنحيد كما قلت لكم الخمله، كنحيد رتيلها هكا في السقف، غادي نديها ندير لها شي كسبه وان شاء الله غادي نوريها لكم. يلاه معايا. الشمس كضرب فينا كما قلت لكم. فهاد الدوم يعني كاينه هنا في المنطقة، موجودة بكثرة. هنا كيجي عمي كيحيدها وتيبسها، ومن بعد كيصوب كما قلت لكم ترازه، كيصوب الشواري، القفاف، يعني مش شحال من حاجة كيصوبها من هاد الدوم هادي. وخالتي كتعرف، هي خالتي اللي كتعرف تصوب الحصاير، انا ما كنعرفش، ما نكذبش، الحصاير انا ما كنعرفش نصوبهم بهذا سميتو بهاد الدوم، بحال الشطابه بحال العزافه كنصوبهم بحال هادشي. علاش كنعرف الحصاير؟ الصراحة الله انا ما كنعرفش، خالتي هي اللي كتعرف. ها هو العجل في الفدان، العجل ماشي ديالنا، يعني ديال جيراننا. فكنتمنى يا سيدي ربي تزوروا هاد المنطقة، يعني راه معروفة تبارك الله، فيها الطبيعة والخضوره، الماء، البراجات، العيون. فان شاء الله تزوروني في قناتي وتزوروا هذه المنطقة. مرحبا بكم بالف مرحبا ان شاء الله، مرحبا بكل قناة اللي جات تزورني، يا راه غادي نفرح بزاف اللي جاي يزورني. مرحبا بكم عندي بزاف. هانتوما دابا ان شاء الله غادي نمشيو للدار، غادي ندير هذا سميتها، غادي ننجرها، نديرها بعدا في الشمس حتى تيمشي شوية وننجرها بها ان شاء الله. غادي نقاد لكم العزافه. ما نعرف نتوما اش كتقولوا لها، ولكن حنايا في هذه المنطقة كنقول لها العزافه. كنحيدوا بها الخمله، كنحيدوا بها زعما الرتيله كيفاش كتكون هكا في السقف، هاد الدوم باش كنقادوها. المتتبعين ديالي تبقاو على خير حتى الغدا ان شاء الله نتلاقاو باش نقادو الشطابه، وما تنساوش الاشتراك في القناة ديالي، وتبقاو على خير حتى الغدا في اليومية جديدة وروتين جديد. تبقاو على خير.